إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا نور يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العساب. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقاب. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة अखतातुहा वो सब गुनाह बख्श दे जो मैंने किए, वो सब खताएं माफ़ कर दे जो सरजद हुई है। अल्लाहुम्मा इन्नी अतक़र्रबु इलैका बिज़िक्रिक वास्तशफ़िउ बिका इला नफ़्सिक वअस्अलुका बिजूदिका अन तुदनियनी मिन क़ुर्बिक वअन तुज़िअनी शुक्रक वअन तुल्हिमनी ज़िक्रक। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका सुआल खादिअ मुतज़ल्लिल खाशिअ अन तुसामिहनी वतरहमनी वतजअलनी बिक़िस्मिक राज़ियन क़ानिअ वफ़ी जमीइल अहवालि मुतवाज़िअ। अल्लाहुम्मा वअस्अलुक सुआल मन इश्तद्दत फ़ाक़तुहु वअनज़ल बिक इंद अश्शदाइद हाजतुहु वअज़ुम फ़ीमा इंदक रग़बतुहु। अल्लाहुम्मा अज़ुम सुल्तानुक वअला मकानुक वख़फ़िया मकरुक वज़हर अम्रुक वग़लबा क़हरुक वजरत क़ुदरतुक वला युमकिनुल फ़िरार मिन हुकूमतिक। अल्लाहुम्मा ला अजिदु लिज़ुनूबी गाफ़िरा वला लिक़बाइहि सातिरा वला लिशय्इन मिन अमली अलक़बीह बिलहसन मुबद्दिलन गैरक ला इलाहा इल्ला अंत
سبحانك وبحمدك ظلمت نفسی وتجرعت بجهلی، میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا اور جہالت کے سبب بڑی جرأت کی. وسکنت الی قدیم ذکرک لی ومنک علی، مجھے سکون ملا اس بات پر کہ تیری نگاہیں کرم بہت پہلے سے تھی اور تیرے احسانات تو قدیم ہے. اللہم مولایا کم من قبیح سترتا، کتنی برائیوں کی پردہ پوشی کی. وَكَم مِّن فَادِحٍ مِّنَ الْبَلَاءِ أَقَلْتَا، وَكَم مِّن عِثَارٍ وَقَيْتَا، وَكَم مِّن مَّكْرُوهٍ دَفَعْتَا، وَكَم مِّن ثَنَاءٍ جَمِيلٍ لست أهلا له نشرتا. اللهم أعظم بلائي وأفرط بي سوء حالي، وقصرت بي أعمالي، وقعدت بي أغلالي، وحبسني عن نفعي بعد آمالي، وخدعتني الدنيا بغرورها، ونفسي بجنايتها ومطالي. يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجل لي بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك، أسأله كشف ضري والنذر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك، وخالفت بعض أوامرك، فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك، وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا، لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا نتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري، وفكني من شدي وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني، يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدا خلقي وذكري
وتربيتي وبري وتغذيتي. هبني لابتداء كرمك وسالف برك أبي. يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انطوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مذعنا. ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. या करीम। एक मर्तबा और मिलके या करीम وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكر قليل مكثور يسير بقاء قصير مدة، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو ولما منها ضج وأبكي، لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته، فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي. صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك، وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك، أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك. فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج العاملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين إليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين
كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا غياث يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوتا وترى مكانا أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفا أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقا أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين يقطع لولا ما حكمت به من تعظيم جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت أو رزق بسطت أو ذنب تغفر أو خطأ تستر يا ربي يا ما شاء الله يا ربي يا ربي
يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي، يا ربي يا ربي يا ربي يا أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك معمورا، وبخدمتك موصولا، وأعمالي عندك مقبولا، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا، وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه معولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا ربي يا ربي يا ربي يا رب، قو على خدمتك جوارحي، واشدد على العزيمة جوانحي، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرح إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في الباردين، وأشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة الموقنين، وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرد، ومن كادني فكد، واجعل لي من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وخصهم ذلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك، وجد لي بجودك، واعتف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأقل لي عثرتي، واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة، فإليك يا ربي نصبت وجهي، وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني منايا، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي، يا سري और बेहतरीन या सरीअ الرضا या सरीअ الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء، يوما اسمه دواء، وذكره شفاء، وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء، وسلاحه البكاء، يا سابغ النعم، يا دافع النقم، يا نور المستوحشين في الظلم، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد، وافعل به ما أنت أهله، وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله، وسلم تسليما كثيرا. जज़ाकुमुल्लाह। चंद जुमले शब जुमा दुआ कुमैल की कबूलियत के लिए।
ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام کی خدمت میں ایک روایت لبوں پر آ رہی ہے کہ 11 محرم کی صبح کو عمر سعد نے حکم دیا کہ جو شہیدوں میں آل محمد سے تعلق رکھتے ہیں ان کے سر کاٹ لاؤ۔ حسین کا سر تو پہلے ہی کٹ چکا تھا، شمر جب امام حسین کے سینے پر تھا، اس نے کہا بقیہ خاندان بنی ہاشم کے بھی سر کاٹ لاؤ۔ روایت یہ ہے کہ یزیدی بھوکے کتوں کی طرح شہیدان کربلا کی لاشوں پر ٹوٹ پڑے، اور جس کے ہاتھ میں جو لاشا آیا وہ سر قلم کرتا گیا۔ بین ہی کتاب کے جو جملے ہیں اگر وہ پڑھوں تو یہ ہے کہ کچھ دیر میں عمر سعد کے خیمے کے باہر سروں کا انبار لگ گیا تھا۔ اب اللہ جانے علی و فاطمہ کی بیٹیاں بے مخنہ و چادر اس منظر کو دیکھ رہی تھیں۔ ہر شہید دوسری مرتبہ قتل ہو رہا تھا۔ قاسم پہلے پامال ہو چکے تھے، اکبر کلیجے میں برچھی کھا چکے تھے، اب ہر ایک کا سر جدا ہو رہا تھا، اور جب سارے سر جمع ہو گئے تو اس لعین نے کہا کہ سروں سے اب خاک و خون ہٹاؤ، اور اب اگلا جملہ بھی مجھے معاف فرمائیں گے آپ۔ اس نے کہا جو سر جلدی میں جدا کیے گئے ان کو تراش کر سیدھا کرو آپ۔ یا ابا عبداللہ الحسین، شب جمعہ کافی ہے یہ جملہ رونے کے لیے کہ سروں کو تراش خراش کر سیدھا کرو۔ اب قبیلوں کے سردار کہتے ہیں کہ ابن زیاد کو کیسے خبر ہوگی کہ ہم نے مل کر حسین کو مارا ہے، تو سروں کو تقسیم کرو۔ اب قبیلے جو ہے وہ سروں پر جھپٹ پڑے، اپنی اپنی مرضی کے سر اٹھانے لگے۔ ہائے حسین، ہائے حسین۔ امام سجاد اب مقتل سے گزر رہے ہیں تو سوچئے کیا کیفیت ہوگی۔ کہتے پھوپھی اماں ان لعینوں نے اپنے لاشیں تو دفنا دیے ہیں، میرے بابا کا لاشا دفنانے والا کوئی نہیں ہے، کیا ان میں کوئی میرے بابا کو مسلمان تک بھی نہیں سمجھتا ہے؟ آخری جملہ کہتا ہوں، یہ سر لے کر یہ یزیدی اپنی اپنی سواریوں پر بیٹھے، اور زہرا زادیوں کے اب اونٹوں پر بیٹھنے کی باری تھی۔ لعین آگے بڑھتے ہیں۔ اب جلال حیدری میں بی بی زینب نے کہا خبردار کوئی کسی بی بی کے قریب نہ آنے پائے، میں سوار کرواؤں گی۔ ایک ایک بی بی کو سوار کروایا۔ ایک کنیز کھڑی کانپ رہی تھی، کہا اماں فضہ آ جائیے، آج آپ کو زینب سوار کروائے گی۔ مولا سجاد اللہ جانے بندے ہاتھوں کے ساتھ بی بی نے کیسے سوار کروایا، لیکن مختل میں لکھا ہے کہ ظالموں نے میرے بیمار امام کے پیر اونٹ کے نیچے سے باندھ دیے تھے، رسی گلے میں ڈال کر اونٹ کی گردن سے باندھ دی تھی، پیروں میں بیڑیاں تھیں۔ آگے آگے تو ہے سجاد جھکائے گردن، پاؤں بیڑی میں گلا توق میں گردن میں رسن، پنڈلیاں سوچی ہیں اور توق میں چھلتا ہے گلا، خار تلواروں میں ہے تلووں میں ہے مختل سے جو پیدل ہے چلا، رو کے فرماتی ہے کس گوشے میں جائے زینب، رو کے فرماتی ہے کس گوشے میں جائے زینب، ہاتھ کھل جائیں تو منہ اپنا چھپائے زینب۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا آلَ مُحَمَّدٍ أَيَّا مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين.